السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا بريوش باللبن، كيجي هشيش وخفيف. غادي نبداو ان شاء الله في المقادير، طريقه التحضير. هنا عندي جوج كيسان ديال اللبن سخنتهم شوية، عندي بيضة وحده، عندي 3 معالق كبار ديال سنيده، عندي معلقه صغيرة ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات، ومعلقة كبيرة ديال خميره الخبز، عندي جوج معالق كبار ديال الزبدة، عندي هنايا شوية ديال حبه حلاوة حمرتها ونقيتها باش نكاو بها، عندي هنا 7 الكيسان ديال الدقيق، كيسان ديال العنبه، كنضيفو هنايا الخميره، خميره الحلويات وخميره الخبز مع الملحة، كنضيف حبه حلاوة، 3 المعالق كبار ديال السنيده، بيضة وحده، كنخلط مزيان. وكنضيف الدقيق، كنضيفو كامل 7 الكيسان، ضفتهم كاملين. من بعد ما خلطت الدقيق مزيان، دابا في اخر مرحلة كنضيف 2 معالق كبار ديال الزبدة. الزبدة كتكون لينه بحرارة الغرفة، كندخل فيها الزبدة مزيان وكندلكها. ضروري العجينة خاصها تكون خفيفة وكتلصق في اليدين باش تجينا هكا، باش تجينا رطبه. من بعد ما دخلت فيها الزبدة صافي دهنتها بشوية ديال الزيت وغادي نخليها تختمر. غادي نغطيها ونخليها في مكان دافئ باش تختمر لينا دغيا. العجينة ديالنا من بعد ما اختمرت كنخرجوا منها الهواء اللي فيها وصافي كنشكلها كويرات الحجم اللي بغينا. لابد ما ندهنو يدينا بالزيت حيت جينا كتكون خفيفة كتلصق. من بعد ما كورت العجين ديالنا الى كويرات صغيرة، كناخذ واحد الكويره كنحربلها، من بعد كنحاول نشكل عقده بحال هكا، كنعقد العجين ديالنا. بهذا الشكل وصافي كنخليه في الطاوه. دهنت الطاوه بالزيت، غادي نحاول ندير واحدة اخرى. كنستمر على هذا الشكل حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة. كنحاول دوك الطروفه كندخلوهم من الوسط باش ما كيبانوش. من بعد ما كملت الكمية اللي عندي صافي، دابا غادي ندهنها بصفار بيضة مع شوية ديال الحليب، شوية ديال قهوة سريعة الذوبان. كندهن الوجه ديالهم هكا، كندهنهم كاملين. كنزينهم من الفوق بشوية ديال الجنجلان محمر وصافي. كنغطيو الطاوه ديالنا، كنغطيوها وكنخليوها في مكان دافي باش يختمروا الكريسه ديالنا المرة الثانية. وغادي ندخلوهم الفرن باش يطيبوا على نار مهيله، باش يطيبوا حتى من داخل باش ما يجيوش معجنين. صافي كيطيبوا من التحت، كنهبطوهم باش يتحمروا من الفوق. كيجيو على هاد الشكل، كيجيو خاويين من داخل وخفاف ومنسمين بحبة حلاوة. كنتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم يكون نال الاستحسان ديالكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.